أوتاوا العاصمة الفيدرالية ورابع أكبر مدينة بكندا، مدينة تحتضن أهم المعالم التاريخية والأماكن الأثرية في هذا البلد، تستقطب العديد من المهاجرين سنويا من كل دول العالم، تحتضن أكبر جالية عربية جلها طلبة في الجامعات، ولذلك في فيديو اليوم راح نزوروا أهم جامعة بهذه المدينة. راح نتحدثوا على تكاليف الدراسة، كذلك التخصصات والميادين المتوفرة في هذه الجامعة. لذلك ننصحكم تكملوا la vidéo حتى la fin، ولا حبيتوا ديرونا like و commentaire. من قبل ما نبداو la vidéo تاعنا لازم Here we come back to life, we're still breathing. Standing up, everybody's gonna see it. Oh, all you need to know is that we're holding on. Even if we fall, we will rise up and we follow the path that we believe in. No, we're not gonna stop until we reach it. Oh, all you need to know is that we're holding on. We rise up from the dust and claim our throne. يا what's up مولاي، ان شاء الله تكونوا بخير خاوتي، ان شاء الله تكونوا bien. اليوم تلاقينا في فيديو جديدة، فيديو تاع اليوم على بالي بزاف منكم راح تعجبهم. لماذا؟ راح نحكوا على الدراسة لهنا في مدينة اوتاوا. ودركا خاوتي رانا متواجدين في اول موقع اللي هو l'université d'Ottawa. Je sais pas est-ce que تبان لكم راهي juste ورايا. راح نديكم تشوفوا à peu près كيف يديروا les inscriptions، تشوفوا تكاليف الدراسة لهنا à peu près، واش هما الشعب ولا les spécialités اللي كاينين لهنايا. Après نزيدو نروحوا لبلاصه خلاف هكذا باش تكون عندكم يعني نظره عامة على الدراسة لهنا في اوتاوا. We've been talking for an hour, we just can't find the end. We won't understand each other. I wonder how it feels to fall asleep and love the one that's next to me. I don't. صراحة هي من أجمل الجامعات اللي شفتهم لهنا في كندا. وتاني حاجة ال classement تاعها مونديال هو 49، يعني مرتبة لا يستهان بها خاوتي. واللي عجبني فيها c'est que تحسها عريقة شوية، ماشي هذيك ال genre الجامعة الحضارية، تحسها في style تاع اوكسفورد et tout، هذوك اللي جاي بنايات تاع بكري خلاص. Donc راح ندخلوا لداخل، راح نسقسيهم à peu près واش هما les conditions، بقداه تسقام à peu près، واش هما les spécialités اللي كاينين. يلا بينا. D'admission حنسقسيهم à peu près على les frais. تجيو تصوروا هذه يعطيكم le tour تاعكم ما باش تستناو، et puis تبقاو تستناو في les chaises، تجي دالتكم تدخلوا تسقسيو داخل. حتى ما بقيت نسقسي فيها مسكينه، chaque fois تقول لي فين انت اللي تقرا، قلت لها non ماشي انا. المهم مفيد خاوتي، جبت لكم بزاف des informations وركزوا معايا، les questions تاعكم اللي تعاودوا هذوك بزاف راح نجاوبكم عليهم دركا. Donc اول حاجة خاوتي سقسيتها على les frais d'admission، les spécialités اللي كاينين، par exemple كيفاه تقدروا تسلكوا et tout. قالت لي في ال site اللي راح نخليه لكم لهنايا، راكم قاعدين تشوفوا هنا à peu près screen record، كاينين les spécialités كامل خاوتي. صدقوني لقيت في ال musique، في l'art، في sciences humaines، comptabilité، commerce et tout، لقيت فيه كلش à part ال paramédical. قالت لي paramédical c'est un niveau technique، قالت لي تلقاه في ال collège ما تلقاهش لهنا في l'université d'Ottawa. ثاني حاجة خاوتي قالت لي يقراو بالفرونسي وب l'anglais، donc ماهيش غير déjà هي حكات معايا بالفرونسي ما حكاتش معايا ب l'anglais. ثاني حاجة خوتي قالت لي في les programmes ماشي كامل نيكزيجيو un test تاع niveau linguistique، يعني TCF ولا IELTS ولا تي، ça dépend على ال programme، ça dépend على exactement spécialité. وثاني حاجة مهمة بزاف خاوتي انا ما كنتش على بالي بها وتاكدت منها، اللي هي خاوتي dégradation de niveau. قلت لها par exemple عندي وحايد يقولوا لي حنا نقراو ماستر وحابين نسجلوا par exemple في بكالوريا لهنا، est-ce que تقبلوهم ولا تقولوا dégradation de niveau ما ناكسبتيوهمش؟ قالت لي كاين عندنا des gens اللي عندهم دكتوراه ويقراو في بكالوريا normal. قالت لي حنا ناكسبتيو tout le monde، c'est juste يكونوا عندك les conditions ولا les qualités acquises باش تكون accepté. La fameuse question اللي هي est-ce que l'université راهي sélective، قالت لي la moyenne، قالت لي minimum يكون عندكم 11 في ال cursus تاعكم. Voilà ما كانش من هذيك الحكاية تاع 12 والخروط وهذيك. Pour les spécialités خاوتي كما قلت لكم كاين commerce، كاين sciences humaines، كاين design، كاين l'urbanisme، كاين quoi d'autre، كاين l'informatique، كاين biologie. هادو هما l'essentiel. اللي ما كانش هو ال paramédical، c'est tout خاوتي. هذه بقات insister لي عليها. En tout cas نخلي لكم numéro التليفون هذا خاوتي، الا حبيتو تحوسوا des informations de plus تعيطوا لل numéro هذا. Voilà. Sinon اهم حاجة اللي هي les frais، قالت لي les frais de scolarité قالت لي 250. Et puis قالت لي خاوتي les frais تاع اللي تسلكوهم chaque année، شوفوا مليح قدا قالت لي entre 7000 حتى ل 40000 selon le programme. وانا نعرف déjà زوج اللي يقراو لهنايا ويسلكوا 7000 chaque année، وتقدروا تسلكوا chaque mois. المهم donc c'est tellement moins cher انا je vois par rapport les autres universités. Sinon خاوتي الحاجة المليحه c'est que قالت لي le délai de traitement par rapport les étudiants internationaux ماشي كيما واحد لهنا، ماشي كيما واحد internationaux. قالت لي نديروا لهم privilège، قالت لي ال traitement تاعهم يكون اسرع. قالت لك c'est parce que مع تيليفيرسيونا les documents عندهم service تاعهم وحدهم هو اللي traiter هاد الحوايج. Donc انا je vois حاجة مليحة. Donc نروحو نريكوبيرو الطوموبيل، قاريتها في بلاصة شوية باشعه خاوتي. J'espère ما يديروناش procès انا وزهري. Voilà، يا بلاصة vraiment باشعه. نتوما واش رايكم؟ Est-ce que داروا لي procès؟ Eh oui، دارونا procès. هذا c'est le premier ticket تاعي هنايا، les tickets تاع مونريال اللي كان شفاو دايرين حمر بهذا هم كيف جايين، on dirait ticket تاع parking. المهم بصحتنا ال procès. Donc après la vidéo اللي فاتت خاوتي كاين بزاف خاوتنا منا من اوتاوا بعثوا لي les messages، بعثوا لي مساجد نقدر نروح ليهم من لهنايا. Et parmi eux كاين المسجد هذا اللي ورايا، مسجد بزاف شباب خاوتي، genre en plus فيه deux parties، كاين ال partie هذيك اللي ملهيها وكي يتعمر هذاك يقدروا يجيو الناس يصليو لهنا، mais ça reste la même chose. Donc كلي يديروا الاخر هذاك ال data show et tout. En plus الخطبة اللي تكون في الجهة اللي منها هي نفسها اللي منها. Voilà ال parking تاعو كيما قاعدين تشوفوا، ال parking تاعو واسع بزاف خاوتي، donc عندكم تقاريو. En plus قلت لكم فيه deux parties، هذه ال partie deuxième نحطوا التبرعات et tout. So the khutbah will start at 12:30. Khutbah starts at 12:30, salah at 1, inshallah ta'ala. For the second prayer, khutbah starts at 1:30, salah should be around 2 o'clock, just before Asr. خوتي الحمد لله خلصنا. حبيت برك نعطيكم ملاحظة خوتي، انا كي ندير لكم ce genre de vlog par exemple على ال permis d'études، على الفيزا، على القراية et tout، باش انكم ما تروحوش طيشوا دراهمكم عند les agences وعند les consultants je sais pas quoi، خاطرش c'est tellement facile خوتي. نتوما برك ما تحبوش تكسروا ريسانكم. لكن على la démarche كيف demander الفيزا كاين الفيديو هذا بال détail، وين تقراو، وين بلاصة، قداه تسقام لكم الديار، كلش درتو لكم خوتي. Pas besoin تشقاو les consultants، pas besoin طيشوا دراهمكم، genre شغلوا شوية مخاخيكم خاوتي. وهذه نمشي في امان الله، لقيت واحد ال magasin مصور فيه les bateaux، مصوره فيه خريطة الجزائر، قلت الله نقاري نشوفو اذا كنت تكون معايا. بانت لي هذا هو اول restaurant algérien شفتو لهنايا، déjà واش حاطين لهنا، يلاه لا الجلبانه الحمص. دخلوا خويا والله خاوتي راح نكتشفوا معاكم. السلام عليكم. Ça va خويا، لاباس اخويا ادريس برا العالم تاع الجزائر. مرحبا بكم. Apparemment ديروا des plats traditionnels. ايه الله الله عليك القعدة. ركزوا لي على بيمو كاين في اوتاوا وقهوة بونال. وسيليكتو ليها يضرب. انا sincèrement قاعد نكتشف فيه مع les abonnés تاعي، restaurant algérien، déjà ال flag تاعنا قدامو تاع كندا. Donc حنا resto algérien 100% جزائري، spécialité plat traditionnel. الله يبارك. Est-ce que ديرو pendant toute la semaine؟ Pendant toute la semaine، عندنا un menu fixe. Très bien، à peu près هاو المنيو، تشوفوا واش فيه. عندنا الطواجن، عندنا طاجين الكرم، طاجين الكفتة، طاجين الزيتون. اي والله غير ما شاء الله، محجوبة يا درا المحجوبه. حارين ولا normal. والله. بوراك ثانيك. عندنا الكسكس، كسكس. حنا on est ouvert كل يوم، مفتوحين من الساعة 11 للساعة 8. Très bien. Mis à part les mardis. ما شاء Les الله. Mardis on est fermé. Vous êtes un jeune couple apparemment. والله ما شاء الله، يعني شرف لينا جزائريين حالين restaurant لهنا مقاردين les traditions تاعنا، c'est le plus important. Sinon est-ce que vous faites la livraison ب Uber و Skip؟ اسمع، الناس اللي يحبوا يكومونديو. Des choses Uber Eats ou DoorDash. Perfect. Genre sinon est-ce que ديروا حاجة خلاف à part؟ نديرو des commandes spéciales، les gâteaux traditionnels. اه، ديروا les gâteaux؟ Oui، les gâteaux traditionnels، surtout في العيد نديرو الشارك، نديرو العرايش، نديرو إيه، c'est bien. عندنا tous les jours، عندنا les tartes. ما شاء الله. Donc الناس يحبوا يكومونديو ولا يعيطوا في numéro téléphone، c'est ça؟ Toujours les commandes à l'avance. Très bien. وتتهلاو في les étudiants، c'est ça le plus important. C'est normal. Voilà، ربي يحفظكم. الله في الله. دارهم، كي راهو في دارهم ان شاء الله. والله غير ما شاء الله. الهدف تاعنا c'est الواحد كي يجي يحس روحو في دارو. C'est ça le plus important. المروك، تونس، ليبيا، كاع العرب ان شاء ما شاء الله. الله. خوتنا ومرحبا بهم. Voilà، ولا هذه ça donne une bonne image على بلادنا بعد، en même temps نعتو les traditions تاعنا، علاش لا، في العاصمة تاع كندا، c'est ça le plus important. يا خوتي، نفرح انا كي نشوفك اولاد بلادي مدايرين حاجة لهنا ويبريزونتيو في les traditions ولا حاجة تاع الجزائر هكذا، والله غير افتخر والله العلي العظيم. Sinon دوكا خاوتي نديكم معايا نروحوا نونطرينيو. الرياضة بالنسبة لي انا حاجة اساسية بزاف في اليوم تاعي، اذا ما درتهاش donc نحس حاجة ناقصه. تلاقاو في la salle. Show me loving. I need your loving. 'Cause I'm drowning in La salle هذيك كي تنسكريفي ويعطيوكم كابا، thank you، thank you so much، يعطيوكم كابا اللي هي هذه ويعطيكم تيشيرت. المهم it's good. دوكا نبدلو قشنا نروحو نونطرينيو. enough. It's like being hooked up to a crushing heart. I want you to know how bad it hurts. You keep it inside, I love my heart. الحاجة المليحه c'est que كي تونطريني c'est not just getting a good shape، c'est même انه يكون عندك good health، وهذه الحاجة المليحه. نعطيكم exemple، انا بكري كي كنت نونطريني par obligation، يعني نروح نحس روحي مجبر اني نونطريني. في هذيك كنت نحس باللي الرياضة كانت عاده، mais دركا الحمد لله après 12 سنة وليت نحسها يعني مصدر سعاده، يعني كي نروح نونطريني يطلع لي ال moral. Donc هذه بالنسبة لي انا احسن حاجة في الرياضه. لحقت للدار، شوفوا à peu près خاوتي الورق اللي تساقطوا اليوم، سبحان الله، on dirait chips. Et voilà خاوتي، لحقنا la fin تاع la vidéo، j'espère que تكون عجبتكم. تنساوش السمانه الجاية فيها جزء ثاني تاع الها فيديو هذه، راح نحكي لكم على حاجة خلاف، بلاصة خلاف تقدروا تقراو فيها لهنا في اوتاوا للناس اللي عندهم البكالوريا و même اللي ما عندهمش. Donc السمانه الجاية ان شاء الله حنبارطاجي لكم هذا الجزء الثاني. Et voilà، وما تنساوش خوتي ديروا like، subscribe، العادات اليوتيوبيه تعرفوهم. كلوكو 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 في subscribe هنا اخوكم. Voilà، تهلاو لي في روحكم، في والديكم، السلام عليكم.